بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله أعزائي المتابعين والمتابعات أينما كنتم. معنا اليوم رؤيا جديدة، رؤيا في غاية الجمال عن الإمام المهدي عليه السلام، والرؤيا تؤكد أن الإمام بيننا. الرؤيا بتاريخ أو الرؤيا كانت يوم الجمعة الموافق 26/5/2023 الموافق 6 ذو القعدة 1444. تقول الأخت الرائية، طبعا جاء اسمها مناسك، تقول: دعوت الله أن يريني رؤيا ليلة الجمعة، رؤيا تخص المهدي يكون فيها أسرار، وهو الوحيد من يعرف سرها. فرأيت هذه الرؤيا منذ دقائق. رأيت أمامي خلفية سوداء ملأت المكان، بداخلها كتابة من 4 جمل، الكلمات بخط لونه أبيض، كل جملة في سطر ومن 3 كلمات فقط. قرأت الجملة الأولى فقط، وهي أشعث أشعث يقول. الجملة التي قرأتها الرائية أشعث أشعث يقول. انتهت الرؤيا، وكتبت اسمها مناسك أو رمز اسمها، وتقول ملاحظة: استيقظت مباشرة قبل أن أكمل قراءة باقي الجمل. تفسير هذه الرؤيا وبالله التوفيق. طبعا رؤيا رائعة ورؤيا مرموزة. هذه الرؤيا لو قالت الأخت الرائية أنها دعت الله أن يريها رؤيا فيها أسرار عن الإمام المهدي وهي تعرف تلك الأسرار، لكان التفسير اختلف تماما. كنت سأقول للرائية أن دعاءها أو ليست مؤهلة لأن تحمل تلك الرؤيا أو تحمل أسرار عن الإمام المهدي، لأنها رأت تلك الجملة. ولا زال بعض من تفسيري أو بعض ما أخبرتكم قد ينطبق على الأخت الرائية، لأنها رأت جملة واحدة ولم ترى باقي الجمل. رأت أشعث أشعث يقول. وهذا الرمز يذكرنا بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. رواه الترمذي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما أجمل هذا الحديث، وما أكثر وما أهم ما فيه أو ما في باطن هذه الكلمات، كلمات الحديث، من أسرار قوية وأسرار كبيرة جدا في استجابة الدعاء وفي علاج الأمراض الروحية وفي كشف البلاء. وأنا أذكر وأنصح الإمام المهدي وأنصح الصالحين وأنصح الجميع وأنصح نفسي قبل الجميع أن نتعمق في هذا الحديث، وأن نحاول أن نبحث لعلنا نجد في هذا الحديث نور يخلصنا، ونحاول أن نخلص ما استطعنا من المبتلين من التسلطات ومن كل الأذى والضر بأمر الله وبفضل الله وبتوفيقه. هذا الحديث عظيم. لو كانت الأخت الرائية، أنا لم أنتبه إلا في قبل أن أسجل هذا المقطع، أنا كنت أعد أن أقول أن الرائية ليست مؤهلة لهذا الدعاء، وأن قد يكون والله أعلم الله لم يستجب دعاءها، لأنها رأت أشعث أشعث قال هذه الجملة، بمعنى أنك أيتها الرائية لم يستجيب الله دعاءك. ولو دعا الله أشعث لاستجاب الله دعاءه ولعرف أسرار عن الإمام المهدي. ولكن جاء في هذه الرؤيا، طبعا أخبرتكم أني لم أنتبه لهذه أول الرؤيا،
وكنت قبل أن أسجل هذا المقطع أعد كلام في قلبي أن أقول هذا التفسير، أن الأخت الرائية لم يستجيب الله دعاءها وعليها أن تراجع نفسها، ولكني ألهمني الله سبحانه وتعالى قبل أن أسجل هذا المقطع، فعرفت أن الرائية دعت أن ترى رؤيا تخص المهدي يكون فيها أسرار هو الوحيد الذي يعرف سرها. فسبحان الله، رؤيا أرى أنها رؤيا حق والله أعلى وأعلم. ولكن هذا لا يسلم من أن الأخت الرائية لا نزكيها على الله بأي شيء، بل على العكس، على هذه الأخت الرائية أن تراجع نفسها وتتقرب إلى الله أكثر. وسواء هذه الأخت الرائية أو الرائيات أو الأخوات اللتين أو الذين يرون رؤى دائما عن الإمام، ألا يغتروا ولا ينجروا، وأن يحاسبوا أنفسهم قبل أن يحاسبهم الله سبحانه وتعالى. فوجدت آيات كثيرة عند بحثي في هذه الرؤيا، ووجدت قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. نحن طبعا في آخر الزمان، ونحن نعيش في أشد فتنة وأخطر فتنة قد لا تخطر على قلوب الجميع أو على قلوب الكثير. نسأل من الله أن يرينا الحق ويرزقنا اتباعه. وكذلك عند بحثي في هذه الرؤيا، قبل أن أدخل في التفسير الأهم، أنا أتكلم عن الرائية وما رأته هذه الرائية. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. وقال تعالى: من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. صدق الله العظيم. هذه الآيات موجهة للأخت الرائية، وكذلك موجهة للإمام المهدي عليه السلام. هذا أولا. وأما ما يخص الإمام فهذه الرؤيا تشير، وأكيد أنه لن يعرف رموزها إلا الإمام، ولكني سأحاول أن أستخرج منها ما استطعت لكي نستفيد جميعنا، يستفيد أنا والسامعين والسامعات، وحتى الإمام لا زال رجل عادي مثلنا. الإمام لا زال بشر عادي. إلى الآن لم نعرف أن الله قد أصلحه أو آتاه علم الكتاب أو آتاه من فضله. هذا كلامي من خلال الرؤى ومن خلال بحثي، والله أعلى وأعلم. على الإمام عن طريق هذه الرؤيا نعرف أن على الإمام عليه أن يدعو الله، عليه أن يدعو الله. لو دعا الله، لو أقسم على الله لأبره. قد يكون أغلبنا والكثير منا لا نعرف ما معنى لو أقسم على الله لأبره. في هذا الحديث فيه أسرار، في هذا الحديث فيه أسرار، والعلم واسع، والكفر معروف والشرك معروف. نعوذ بالله من الكفر، ونعوذ بالله من أن نشرك به شيئا نعلمه، ونستغفر الله لما لا نعلمه. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألم يئن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. صدق الله العظيم. أنا أقرأ الآيات التي تخص الرؤيا، والرؤيا لمن هي موجهة هو سيعرف، أو هي ستعرف، أو الجميع سيعرف. وطبعا علينا جميعا أن تخشع قلوبنا لذكر الله، وألا ننجر وراء الأحزاب ووراء المذاهب وغيره. هذه الآيات التي قرأتها هي سواء للإمام قبل أن يصلحه الله، وكذلك هي للرائية، وكذلك هي لي قبلهم جميعا ولكم جميعا. سأقرأ الآن عليكم آية
في القرآن الكريم هي من خلال هذه الرؤيا ومن خلال حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما قال: رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. صدق رسول الله. إذن من خلال هذا الحديث هناك أشياء لا بد أن نعملها قبل الدعاء. وكيف نقسم على الله حتى يستجيب الله لنا؟ هذه الأشياء وما ألمح أو أشير إليه سيعرفها إن شاء الله تعالى الإمام المهدي عليه السلام. وأنا أنصح نفسي وأنصح الجميع أن نقرأ سورة الذاريات أو الصفحة 468. الصفحة 468 وهي صفحة في سورة غافر، وفيها آية تكلمت عنها سابقا، أنها بهذه الآية تتنزل الملائكة بأمر الله. هذا الكلام ليس شعوذات أو شرك أو كلام من الذي يدور في صدور البعض أو القلة. وهناك آية في سورة القصص يستحب أن نقرأها قبل الدعاء. طبعا كلامي فيه فقط إشارات، لأن هذه الرؤيا جاء فيها أنه لن يعرف أسرارها إلا الإمام عليه السلام. وأنا أنصح الجميع بهذه الآية. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. رقم هذه الآية 70. رقم هذه الآية 70 ورقمها الباطن 104. والرقم 104 هو لتفريج جميع الكربات بأمر الله ومن الله، ولا يفرج وينفس الكربات إلا الله. قد يكون كلامي فيه غموض كثير، ولكن هذه طبعا الرؤيا لن يفهم أسرارها إلا الإمام عليه السلام. وما أخبرتكم وقرأت عليكم من آيات هي فقط لمساعدة الإمام عليه السلام. وقد يقول قائل: من أنت حتى تساعد الإمام؟ وكيف لبشر مثلك عادي جدا يساعد الإمام المهدي حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ الجواب، رغم أنه لا يستحق أن أجيب عليه: لا رجل إلا برجال. وكما يقول المثل اليمني عندنا: الواحد وحيد لو ظهره جبل. هذا فقط مثل. والجواب الواضح والأهم: حتى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو سيدنا محمد، وهو سيد ولد آدم، وهو أفضل البشر، وهو سيد الأولين والآخرين، كان له أصحاب، وكان من يعينه هو الصحابة رضوان الله عليهم. وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم استشار حتى لا أتذكر الآن اسمه، الفارسي في غزوة الخندق، نسيت حتى اسمه، لا حول ولا قوة إلا بالله. المهم، وهو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وكان يؤيده الله بجبريل بالملائكة. وكان سليمان عليه السلام له ملأ وله أعوان كثر من جميع الخلق، وقد آتاه الله الملك وآتاه علم لن يؤتى لأحد أو لمخلوق بعده. ولكن كان هناك من لديه علم وآتاه الله علم في عهده. وسيؤتي الله الإمام المهدي من فضله، سيؤتيه خير عظيم، وهذا عرفناه من القرآن الكريم ومن السنة، وعرفناه من خلال الرؤى. وشيء هذا شيء بديهي يعرف. فهذا هو الإمام المهدي عليه السلام. إذن الآيات التي قرأتها وما أخبرتكم به قد لا يفهم كلامي إلا القلة من الإخوة والأخوات، ولكن سيفهم كلامي الإمام عليه السلام. وقبل كل شيء وبعد كل شيء الأمر هو لله وحده، والله إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الإمام عليه السلام سيصلحه الله، والله هو الوكيل، والله هو الرحمن، والله هو ذو الفضل العظيم. ومن خلال هذه الرؤيا نتأكد أن الإمام بيننا، وهذا هو الشيء المبشر لي ولجميع الأخوة والأخوات.
وهذا الذي نتمناه وندعو الله به، ونسأل من الله أن يجعلنا من أنصار الإمام عليه السلام المقربين. نسأل من الله أن نكون مع الإمام عليه السلام ومن المقربين للإمام عليه السلام، وأن يجعلنا جند من جنوده، وأن يجعلنا نجتث ما استطعنا بأمر الله من الظلم والظالمين والظالمات. هذا هو تفسير هذه الرؤيا، والله أعلى وأعلم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.